السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي الغاليين. التعلم عن طريق القصة أحد أهم وأمتع أساليب تعلم اللغة الإنجليزية، إن أنا أتعلم وأربط الكلمات بالأزمنة بالمعنى من خلال قصة جميلة للاستمتاع. هنبدأ بأسلوب جميل جدا، إن أنا هعمل سكرول. هحرك كده، هسيب لك تقرأ الأول القطعة، وده طبعا إن شاء الله يبقى الأسلوب المتبع في كل القطعة. هتقرأ القطعة الأول أو هتقرأ القصة واحدة واحدة، وبعدين هقرأها أنا على بعضها، وبعد كده هرجع أقرأ وأترجم علشان تشوف أنت فهمت قد إيه من المعاني، وربطت المعاني ببعضها ولا لأ. خطوة ثالثة محتاج تعملها، إنك ترجع تترجم بعد ما نقفل الفيديو، تترجم القصة من الإنجليزي للعربي كلها، وبعد ما تحفظ الكلمات الجديدة تشيل الفيديو خالص، وترجع تترجم اللي انت كتبته بالعربي الانجليزي، وترجع تاني تعمل تشيك، تتأكد ان انت كتبت سبيلنج صح، قواعد صح، معنى صح. يلا نبدأ، وما تنساش تعمل لايك وشير علشان الناس كلها تتعلم وتستفيد. اوكي، هسيب لك دلوقتي كام دقيقة تحاول تقرأ، وطبعا حاول توقف الفيديو عشان تلحق تقرأ مع نفسك كده. يلا يا شباب. السلام عليكم، ورجعنا تاني. طبعا وقف انت براحتك بقى الفيديو علشان تعرف، او وقفي براحتك عشان تعرفي تتعلمي. يلا يا شباب، هقرأ النص على بعضه وحاول تتعلم نطق صح، فرصة جميلة. The Lion and the Rabbit. A cruel lion lived in the forest. Every day he killed and ate a lot of animals. The other animals were afraid the lion would kill them all. The animals told the lion, "Let's make a deal. If you promise to eat only one animal each day, then one of us will come to you every day. Then you don't have to hunt and kill us." The plan sounded well thought out to the lion, so he agreed. But he also said, "If you don't come every day, I promise to kill all of you the next day." Each day after that, one animal went to the lion so that the lion could eat it. Then all the other animals were safe. Finally, it was the rabbit's turn to go to the lion. The rabbit went very slowly that day, so the lion was angry when the rabbit finally arrived. The lion angrily asked the rabbit, "Why are you late?" "I was hiding from another lion in the forest. That lion said he was the king, so I was afraid." The lion told the rabbit, "I am the only king here. Take me to that other lion, and I will kill him." The rabbit replied, "I will be happy to show you where he lives." The rabbit led the lion to an old well in the middle of the forest. The well was very deep with water at the bottom. The rabbit told the lion, "Look in there. The lion lives at the bottom." When the lion looked in the well, he could see his own face in the water. He thought that was the other lion. Without waiting another moment,
The lion jumped into the well to attack the other lion. He never came out. All of the other animals in the forest were very pleased with the rabbit's clever trick. شباب كده خلصنا القراءة. حاول توقف وتتعلم نطق، واحنا برضو بنترجم ان شاء الله، هنركز شوية على النطق. القصة بتاعتنا ببساطة خالص، ممكن تحكيها لأخوك الصغير أو تحكيها لأي حد يستمتع بيها. قصتنا الأسد والأرنب. A cruel lion، أسد قاسي، lived، عاش in the forest في الغابة. Every day، كل يوم. He killed and ate، قتل وأكل a lot of animals، كثيرا من الحيوانات. The other animals، الحيوانات الأخرى were afraid، كانت خائفة من الأسد. خائفة؟ لا، مش من الأسد. خائفة طبعا هنا كلمة ذات محذوفة. afraid that، خائفة أن الأسد would kill them all، سوف يقتلهم جميعا. The animals told the lion، الحيوانات أخبرت الأسد وقالت له إيه؟ طبعا ده الكلام اللي طالع منهم من بقهم. Let's make a deal، هيا نعقد اتفاق. Make a deal. If you promise، لو أنت توعدنا إن أنت تاكل only، فقط واحد، حيوان واحد each day، كل يوم. Then حينئذ one of us، واحد مننا will come to you، هيجي لك every day، هيجي لك طوعية لوحده كل يوم. Then حينئذ you don't have to hunt، أنت مش هتبقى محتاج don't have to، نفي الاضطرار، مش محتاج إن أنت hunt تصطاد أو kill us أو تقتلنا. ده كان الاتفاق. يا ترى مشي كده ولا لأ؟ The plan sounded well thought out to the line. الخطة sounded معناها إيه؟ بدت عن طريق الصوت. ده معناها إن الحيوانات نفسها ممكن تكون مستخبية وبتكلم، بس بتكلم الأسد من وراء حاجة عشان خايفين منه، أو إن الخطة نفسها عشان خطة عن طريق التحدث، فخطة sounded مش looked. لو looked يبقى عن طريق البصر، شايفين حاجة بتحصل، لكن هنا sounded well thought out to the line، بدت خطة محبوكة، فكرتها كويسة جدا. So لذلك he agreed، وافق. but he also said، لكن هو أيضا قال. طبعا هيشترط أهو، بيقول لهم حالة if الحالة الأولى. ليه الحالة الأولى يا شباب؟ علشان بتكلم على الواقع، عن الواقع العملي. بقول لهم بيقول لهم if you don't come every day، لو ما جيتوليش كل يوم. وهنا طبعا أنت، أنتما، أنتم، لو أنتم ما جيتوليش ليا كل يوم I promise، أنا بوعد to kill all of you. والوعد طبعا حاجة مستقبلية، بعدكم إن أنا هقتلكم كلكم the next day، اليوم اللي بعده. طبعا هنا ما استخدمش كلمة tomorrow ليه؟ علشان ما عنديش يوم محدد يقول بكرة. ده بيقول لو أنتوا في يوم ما جيتوليش، أنا اليوم اللي بعده هقتلكم. فطبعا كلمة next هنا مش محددة بيوم معين. each day، كل يوم. after that، بعد ذلك. one animal، حيوان واحد went to the lion، ذهب للملك، للأسد. so that، حتى أن الملك كان يستطيع أن يأكله، أو استطاع أن يأكله. then، ثم all، أو حينئذ يعني بناء على ذلك all the other animals، كل الحيوانات الأخرى were safe، كانت آمنة. finally، في النهاية it was the rabbit's turn. return هنا معناها دور، وطبعا بص في اسم ملكية، جاء دور الأرنب لكي يذهب إلى الملك. The rabbit went very slowly. الأرنب راح ببطء خالص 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 that day، في ذلك اليوم. So لذلك the lion was angry، كان غاضبا عندما الأرنب في النهاية وصل متأخر قوي. The lion angrily، بغضب asked the rabbit، سأل الأرنب Why are you late؟ أنت متأخر ليه يا أرنب؟ أنا جعان. الأرنب رد عليه قال له I was hiding، زمن ماضي مستمر، أنا كنت مستخبي خلال الفترة دي from another lion، من أسد تاني، أسد آخر in the forest، في الغابة. ذاك الأسد قال إن هو الملك، ولذلك أنا كنت خايف. طبعا الملك معناه المسيطر. طبعا الأسد told the rabbit، أخبر الأرنب وقال له إيه؟ أنا the only king، أنا الملك الوحيد هنا. here take me، خذني
to that other lion للأسد الآخر ده هو وأنا هقتله kill him. طبعا لما أقول kill him أقول kill him. The rabbit replied معناها رد عليه الأرنب وقال له إيه I will be happy ده أنا هبقى سعيد جدا إن أنا أوريك where he lives. ما قالوش أنا هبقى سعيد إن أنت تقتله. قال له هبقى سعيد إن أنا أوريك هو عايش فين. طبعا دي خطة. The rabbit led الماضي بتاع lead قاد الأرنب الأسد إلى بئر قديمة in the middle of the forest في وسط الغابة. بئر يعني إيه؟ حفرة جامدة في الأرض وفيها مية مش هيعرف يطلع منها. The well was very deep. يا نهار أبيض البئر نفسه كان عميق جدا deep with water وفيه مية at the bottom في القاع كمان يعني حتى لو غطس مش هيعرف يتنفس. The rabbit told the lion الأرنب قال للأسد look in there بص جوه هناك. الأسد the lion lives at the bottom. الأسد عايش في القاع هناك. When the lion looked لما الأسد بقى نظر داخل البئر he could see استطاع أن يرى his own face وجهه هو في المية. he thought لكن هو اعتقد thought ماضي think طبعا القصة كلها في الماضي. اعتقد أن that was the other lion أنه كان الأسد الآخر. طب هو ليه اعتقد أن هو الأسد الآخر؟ لأن الغطرسة والكبر مخليه ما بيفكرش. without waiting أهو بدون الانتظار another moment بدون أن ينتظر للحظة أخرى the lion jumped الأسد قفز into the well إلى داخل البئر to attack the other lion لكي يهجم على الأسد الآخر. وفي الحالة دي he never came out لم يخرج أبدا. طبعا من ضمن الحاجة الجميلة إن ما قالش كلمة يموت عشان كلمة يموت كلمة صعبة. لا هو قال لم يخرج أبدا. طبعا هفهم من كده نفهم من كده إن هو خلاص بس ما ينفع يعني كنوع من المراعاة للأحاسيس والمشاعر إن هو إيه ما قالش كلمة داي. he never came out عشان دي قصص أطفال. all of the other animals كل الحيوانات الأخرى جميعهم في الغابة were very pleased ما كانوش سعداء بس ده كانوا pleased مسرورين جدا with the rabbits clever trick بالخدعة الجميلة الماهرة بتاعة الأرنب. أتمنى كده نكون فهمنا. طبعا القصة بتاعتنا كلها في الماضي البسيط. زي ما قلت حاول إن أنت تقرأ وتسمع تاني القراءة بتاعتي. حاول تترجم من الإنجليزي اللي قدامنا ده العربي وبعد كده ترجع تذاكر وبعد كده تترجم العربي الإنجليزي عشان نوصل لأقصى استفادة إن شاء الله. وما تنساش اللايك والشير وتشترك في القناة بتاعتنا علشان تشير والناس كلها تستفيد وأنت تستفيد والإنجليزي بتاعك إن شاء الله يبقى أحسن. لو حد عنده أي أسئلة أو أي اقتراح أتمنى يكتب لي في التعليقات إن شاء الله. والسلام عليكم. قبل السلام عليكم معاكم الدكتور عبد المنعم شاغون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.